كاملة. يعني أنا بابايا وأنا صغننة كان بياخد رأيي في حاجات كبيرة، وأمي كمان، أنا وهو أصدقاء وأنا طفلة، كنت أقول على كل حاجة حتى لو حد عكسني في الشارع. كنت تقولي له؟ آه طبعا. لما فقدت والدك حسيت فقدت إيه؟ ما حسيتش إن هو مات. أنا دخلت عليه أنا شايفاه بيتنفس، فقلت لهم أنتوا بتعيطوا ليه؟ بابا عايش، وبابا كان قمر، بابا كان شكل أنور وجدي. بابا عارفة ستايل حسين السيد الشاعر أنور وجدي، الناس الجانات وحنين قوي. وبابايا اللي كان فاتح بيته لكل أهله وإخواته، واللي في جيبه مش ليه، كريم جد جدا جدا وحنين جدا. طب انا اقول لك على حاجه، مره ولاد عمتي بقالهم كتير ما شفتهمش من وانا صغيره بسبب شغلي وهنا وهنا وهنا، فرحت فلقيت، فبقول جمله، فبقول لها خلاص يا ابو سينا اللي عاوز يشيل يشيل. قالت لي ده كلمه خاله. قلت لها ايه؟ استني. وانت ما كنتش سامعاها منه؟ اه وانا ما كنتش اعرف. قلت لها هو ده دي كلمه بابا يا ابو سينا؟ قالت لي اه خلو كان دايما يقول كده، اللي عاوز يشيل يشيل. الله يرحمه. شيل في اي حاجه بقى، بتضحكي على حد، بتاخدي حقي مش حقوقك، اللي عايزه تشيلي شيل لو تقدري يعني. فكان مسالم جدا جدا يعني. لغاية دلوقتي حاسة موجود معاكي؟ آه طبعا طبعا، وساعات بيوحشني، مش ساعات، ساعات ببقى عايزة احترام يعني. عارفة لما تتحرمي من اي حد في الحياه، بتلاقي حد بيدعم بيقف جنبه. طب فاكر ليه احيانا ببقى عايزه ادعم والدي، في حاجات كتير، بس ربنا معايا في كل حاجه جدا يعني. ربنا مش سايبني حتى في نفسي. ف بس وحشني بابايا، انا ما كنت بنام تلاقيني حضناه وحاطه رجلي عليه كده، انا بعمل كده في مخدتي الى الان يعني. لازم في اي اوتيل اقول لهم هاتوا لي مخدتين عشان اعمل الحركه دي لا اراديا، واحده تنامي عليها والثانيه تحضنيها. اهو انا امي كانت تقول لي انت مش بنتي، انت جوزي، خليك شلت المسؤوليه. كانت تقول لي المسؤوليه كلها يعني، كانت تقول لي انت مش بنتي، انت جوزي. جمله كبيره قوي يا رغد. جمله كبيره قوي. عارفه الزوج يعني ايه؟ يعني انت الراجل بتاعي، انت سندي، سند بالحياه الامان. يعني مثلا قبل ما تنتقل الى رحمه الله تعالى بالظبط، لقيتها بتقولي ايه؟ خدي بالك من اخوك الكبير، خدي بالك من احمد، كان احمد اخويا كان عايش، خدي بالك من ميرفت، وراحت انا بيني وبينها اشارات. فأنا مستنية، عارفة السيدة اللي جوايا، الطفلة اللي هي طول الوقت عايشة مستنية. طب أنا مش قادرة أقولها، فقالت لي أنت بقى مع الله. الحمد لله. وشلت كل ده؟ شلته وفرحانة بيه الحمد لله.